السلام عليكم. كي دايرين بخير صحة لاباس هانين. هنا عندنا جوج في الطاج. هذه اللي غنصوروا لكم فيها 54 مترو. يا بسم الله توكلنا على الله. ديما غنمشيو على اليسار، ديما غنمشيو على اليسار. عندنا بيت نعاس ديال الوليدات 3.5 على 3.5. هذا بيت الوليدات. غنخرج من بيت الوليدات عندنا الكوزينة. الكوزينة كضرب فيها الشمس ديال الصباح، والصالون وبيت النعاس بالبلاكار الشمس ديال العشية. هذه الثمن ديالها 38 مليون قابل للتفاوض، مازال كاين التفاوض. 38 مليون. هنا غنخرجوا من بيت النعاس ومن الكوزينة، غنمشيو للصالون. الصالون 3 متر على 25. الصالون كضرب فيه الشمس ديال العشية. غيبقى عندنا الحمام وبيت النعاس بالبلاكار. بيت النعاس هو هذا. وبيت النعاس بالباركو. يعني هنا عندنا الباركو. هذه فيها 54 مترو في البروميير، يعني الطابق الأول. هنا عندنا الباركو، وهنا كيبقى عندنا الحمام. هذه فيها 54 مترو، كيبقى عندنا الحمام مع الدخلة على اليمين. يعني بيت النعاس ديال الوليدات، الكوزينة، الصالون، بيت النعاس ديال الضياف بالبلاكار والباركو، والحمام، وجوج في الطاج. واللي باقي عندنا هنا، باقي عندنا فيها 69 مترو. ثلاثة البيوت ثلاثة البيوت والصالون والكوزينة وجوج باركوات. هذا الباركو كيشوف في البحر مباشرة. هذا